سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرات مع الصحة؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، بصحيحة جيدة. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا اليوم جيت غادا نفطر عند ماما، حيت جايين عندنا الناس على قبل ماماتي، جايين يخطبوا ماماتي شي ناس مهمين البنات. هانتوما كيف ما كتشوفوا دايرين الحوت، دايرين الشليط، دايرين العصير. هانتوما البنات، هانتوما البنات اللي كنت كنقول لكم بلاتي البنات واحد المفاجاة ما تصبراتش فيا البنات، ما نكذبش عليكم ما تصبراتش فيا وانا نقول لكم جايو شي ناس ما نقولش لكم ان شاء الله باذن الله. وملي غادا تكمل راه غنشارك معكم كلشي بال détail، حيت اش قالوا من ورا ياك ماما، من ورا هاد العيد ياك غندوزو الخطبة ان شاء الله في العروبية ان شاء الله، الا بغى سيدي ربي ان شاء الله يا ربي. ودعوا مع ماما البنات يسر لها الله الامر. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما البنات ماما الزين والحشمه. هانتوما البنات، هانتوما ماما واش غيجيو هما بثلاثة؟ هانتوما البنات كنتقان. يلا البنات كنتمنى البنات يعجبكم la vidéo، وما تنساوش تدعموني في القناة ديالي. يلا هانتوما البنات من وراء هذا الفيديو غنحط لكم فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. يلا bye.